الو. Oui خو، وين نديها؟ اما بلاصه؟ لا لا، 3 jours باش تجي تداهم من اقرب la poste ليك. واش ندي معايا؟ عندي معايا والو. اسمع، ادي معك فوتوكوبي تاع la carte وال chèque. فوتوكوبي تاع la carte وال chèque. اه. اه، يعطيك الصحة حبيبي، نسقسيك. Oui. وبصح انا عندي كارطة ماتت لي ولا وشنو؟ لا، احنا راح نفرموها. اه هاي. ما قالكش اللي كان يخدم الصباح؟ لا لا، في الحقيقة ما ريبونديتش عليه هذا، وراني شفت les appels، راني عاودت له. اه، حسبت قال ما خدمش معاك. لا لا، ما خدمش معايا، لا لا. معليش معليش، نخدموا معاك الاجراءات. معليش. باش على 3 jours، 2 jours، 3 jours، maximum 4 jours شكون عندك. ان شاء الله بربي. واش من الاجراءات؟ كيفاش؟ La carte القديمة وراي. هاي في الدار، هاي عندي، بصح نقدر يعني مصورها، راني مصورها. مصورها؟ اه. ممكن تقدر تعطيني مدة انتهاء الصلاحية parce que تاعها؟ مدة الصلاحية تاعها normalement ما زالت، parce que علاش؟ انا البارح، وينتا؟ ماشي البارح، نهار لا لا لا، نهار الحد درت retrait ب 20 مليون ودرت transfert فيها، donc ما على باليش واش كاين. دقيقة دقيقة مسي، وانت راك مصورها monsieur la carte؟ راني مصورها، اه. مصورها، واش قلت لي التاريخ الانتهاء؟ استغفر الله واتوب اليه. بالعقل بالعقل خويا، ما تقلقش، راك مقلق شوية حبيبي. لا، شغل ضغط فهمتني. واش عليه خويا، ايه. والله واش، على غالب. ربي معاكم ان شاء الله، على بالي خدمة صعيبه. امين، والله امين. خدمة صعيبه، على بالي تعيي، surtout في التليفون. مرتي عليك العزيز. العزيز، تعيش خويا، اها. متى تنتهي الصلاحية تاعها؟ Normalement 2027. Le 27 وشي الشهر ولا date؟ الشهر normalement le 1er avril. Avril. Oui. سما le 4 27. اه. وش من numéro ربطها به؟ بالسبعين هذا. هذا هو ال numéro اللي ربطها به؟ آه نعم حبيبي. ما عندكش numéro واحد اخر، متاكد؟ لا لا، عندي، اصبر، لا لا، ما عنديش numéro واحد اخر، ها. لا، ما عندكش numéro واحد لا. اخر؟ لا، ما عنديش، ها. شوف la carte. اه. تلقى من الفوق في 62 هكا. اه. 80. اه. 40. سوا سوا. 30 ولا 31؟ 30. 30. اه. كمل لي مسيو. ما اصبر، شلون لازم نخرج نصورها. دقيقة، خلاص، OK حبيبي، نسقسيك معليش؟ اه معليش. انت Alger ولا مين؟ لا، Alger. اما بلاصه؟ باب الزوار. اه، الله يبارك. و Algerino تسمع به ولا ما تسمعش به؟ هاني فما. تعرفوا؟ اه. اه يا خلاص، ما عشية راك تصيب روحك عنده حبيبي. OK. هكا حبيبي، روح روح. لا، عادي، ما عندي حتى اشكال. اه، انت كعبه شريكي تسرق هكا. لا، عادي، ما عندي حتى لا انا اشكال. نهضر معاك، انت زعما تعيط له هكا، تعيط في التليفونات وتستي حبيبي، نسقسيك.